مرحبا بكم في قناة عاصفة الشمس. الطارق نيبير والنجم ذو الذنب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير جميعا إن شاء الله. أهم ما يميز هذه الفترة ربما أكثر من أسبوعين وهي الفيضانات الطوفانية في عدة مناطق في العالم. بالنسبة لليوم أيضا نفس الشيء. ولنبدأ بزلزال الصين. سبحان الله، الصين عرفت زلزال بقوة 6.8 درجة تحت سلم ريختر، حيث لقي ما لا يقل عن 21 شخصا مصرعاهم وربما أكثر في مقاطعة سيتشوان جنوب غرب الصين.钱了，妈妈摇头。أما السودان فتعرف فيضانات طوفانية مما أدى إلى وفاة 16 شخصا وإصابة 16 آخرين وترحيل تقريبا 900 أسرة. كما تأثرت بهذا الفيضان 800 أسرة وانهار تقريبا 7000 منزل كليا، كما انهار 22 مرفقا حكوميا ونفخ 35 حيوانا. أما القرى المتأثرة بهذه الفيضانات فهي أكثر من 500 قرية. اليونان أيضا تعرف سيول وفيضانات جارفة، حيث جرفت عدة سيارات في مدينة تيسالونيكي، وهذه الأحداث كلها اليوم 5 سبتمبر. أما بالنسبة لزلزال الصين، سبحان الله، حدث في الصين قبل وقوع الزلزال في سيتشوان بقوة 6.8 اليوم، حيث هاجت الأسماك والطيور، كما أن القرود هاجمت البشر في يوم واحد أو في عدة ساعات على الأقل. هذا الزلزال الذي كان عمقه 16 كيلومتر.
وكما سبق وأن أشرنا فإن الحيوانات سبحان الله والأسماك والحشرات تحس بذبذبات الزلازل أو التسونامي قبل أن يحس بها البشر أو قبل وقوعها، ويقال أنها تتنبأ، ولكن ليس بالمعنى الذي قد نفهم، ولكن لأن عندها ذبذبات أقوى منا وإحساس أقوى من إحساس البشر. سبحان الله. 我操！快点下去摸鱼啊！我操！捡鱼捡鱼！我操！ أما روسيا فتعرف تصدع في الأرض سبحان الله، يقال بسبب الأمطار، ولكن هل هذا التصدع بسبب الأمطار أم شيء آخر أكبر؟ سبحان الله، الأرض أصبحت تئن وكأنها ترمي بأثقالها. سبحان الله. أيضا الإعصار الرهيب والقوي الذي بدأ وكان من فئة 5، إعصار هينا منور يضرب جزر كوريا الجنوبية مصحوبا بأمطار غزيرة وارتفاع في موج البحر. سبحان الله، هذا اليوم يوم الزلازل، فهناك زلزال آخر في إيران حيث تسبب في انهيارات أرضية في جبال بندر عباس اليوم إثر الزلزال الذي ضرب بقوة 5.6 ريشتر اليوم 5 سبتمبر. أيضا الهند تعرف فيضانات طوفانية خصوصا في مدينة بنغالور، حيث أن هذه الفيضانات القوية تؤثر على إمدادات المياه لمدة يومين، حيث تغمر الأمطار محطات الضخ في المدينة. أيضا هناك فيضانات قوية في المكسيك في مدينة كوهويلا. أيضا هناك فيضانات في غرب إفريقيا، وكما قلنا هذه الأسابيع وهذه الأشهر هي مميزة بالنسبة لفيضانات طوفانية حول العالم، حيث لقي ما لا يقل عن 3 أشخاص مصرعهم في فيضانات عارمة في العاصمة السنغالية داكار والمناطق المحيطة بها، وقد بدأ هطول أمطار غزيرة من 2 سبتمبر حتى الآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.